باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. كل سنة وحضراتكم طيبين. هيفضل عيد القيامة عيد له مذاقة خاصة، ولو أنا قلت إن ده أبهج وأحلى الأعياد السيدية أنا مش هبالغ. يمكن الغرب بيحتفل بالزينة والكريسماس بصورة يعني إن هو ده العيد الأساسي عندهم، لكن إحنا عندنا عيد القيامة، وخاصة عشان بيسبقوا أسبوع الآلام بطقسه الجميل، وقبليه الأربعين المقدسة بالقداسات اللي كانت بتخلص متأخر، فله مذاقة خاصة عندنا كلنا. الحقيقة في وسط أفراح العيد وزحمته وتجميع العيلة ننسى المسيح اللي قام من الأموات وفرح قلوبنا. أنا هتكلم في 3 معاني لعيد القيامة. المعنى الأولاني إن القيامة أعلنت الفداء. للأسف لما المسيح مات مش كل الناس عارفة إن ده الله الكلمة المتجسد اللي نازل يفدينا. افتكروا إن القصة خلصت على كده، وده كان واضح قوي في الصوت واللكنة والأسلوب بتاعت المزي عمواس، إن يعني يا خسارة القصة خلصت. لكن الحقيقة لما المسيح قام حول هذا الجزء الأسود إن في إنسان بار واتظلم واتصلب ظلم لحاجة تانية خالص. حاجة حصلت واتحققت، إن المسيح قال تلاميذه أراكم فتفرح قلوبكم. ابتدينا نفرح لأن خلاص الفداء تم. شفنا جراحات المسيح في جسده لما ظهر لتوما، وهنا بقى فرحة كبيرة قوي إن فعلا وعد ربنا بالخلاص تممه. المعنى التاني إن القيامة أساس الكرازة المفرحة. يلا أمنوا المسيح قام، زي ما قال نيافة الأنبا موسى في أحد الكتيبات اللي كتبها زمان، قال كده أن القيامة هي ركيزة الكرازة، أو نقولها بصورة أبسط شوية، القيامة هي شرارة اللي فجرت الكرازة في المسكونة كلها. أما آخر معنى عاوز أختم بيه، القيامة معناها إن أنا أقوم من الكسل. أقول لكم سر، ناس كتيرة قوي بعد قداس العيد وبعد أسبوع الآلام لما يجي يوم العيد الصبح بتكسل إنها تصلي صلاة باكر. لا، قوم من كسلك وقف قدام ربنا، قوم وصلي صلاة باكر أو صلاة التالتة، أو صلي قانونك وتدبيرك. مش عايزين الحقيقة العيد يكون فرصة للكسل، لأن كل الأعياد هي كانت فرصة للعبادة. أقول لكم إيه، كل سنة وانتم طيبين وصباح الخير.